هاي، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في يوميات نغمه. وزي ما اتعودنا قبل اي حاجه نخش ندوس لايك ونشترك ونفعل زر الجرس ونشير. اهو نعمل اي حاجه من الاربعه دول. عملنا 3، عملنا 2، عملنا 1، انت وضميرك. المهم، انا النهارده جاي اكلمكم في موضوع مهم جدا، وهو موضوع دلع البنت في بيت ابوها. دايما عندنا معتقد، بعض الناس مش كلهم يعني، عندهم معتقد ان لما تدلع بنتك وتبسطها كده هتطلع بنت مش بتاعت مسؤولية، هتطلع بنت متدلعة، هتطلع بنت مش عارفة تتعامل مع الحياة. اللي هو مين قال لكم يا جماعة؟ وبعدين كل حاجة مرتبطة على انها لما تبقى تروح بيت جوزها تبقى تعمل اللي هي عايزة تعمله، لما تروح بيت جوزها تبقى تشوف اللي هي عايزة تشوفه، لما تروح بيت جوزها اللي هو وكأن هي رايحة بيت علاء الدين، اللي هو كده هيخلي حياتها جنة وردي في وردي. ايه يا جماعة اللي اوحالكم كده؟ ايه اللي اوحالكم بكده؟ يعني فيها ايه لما ندلع بناتنا؟ فيها ايه لما نبسطهم؟ فيها ايه لما نديهم كمية الحنية اللي تخليهم طالعين مرتاحين ومبسوطين؟ يعني مين قالك ان انت لما تدلع بنتك او لما انت تدلعي بنتك هتطلع مش بتاعت مسؤولية؟ مين؟ ومين قالك ان انت لما توقفي بنتك ليل نهار كنس وطبيخ وواقفة ونزول سوق ورايح وجاي وشيل مسؤولية جامدة جدا في بيتك، ان هي هتعمل كده في بيتها وهتبقى بقى خلاص الجنرال بقى الكبير؟ ليه يا جماعة؟ ما تدلعوهم في بيوتكم. يا عالم الموكوس اللي رايحه له هيعمل فيها ايه؟ يا عالم. يعني انتوا ليه مأزمينها كده؟ ما تدلع بنتك وبسطها وخرجها من بيتك شبعانة حنية وانبساط. وانتي يا اختي، انا اعرف ستات بيفرحوا قوي ان هم حوامل في بنات، يقول لك ليه بقى؟ هتريحني في الكبر. فاللي هو خير يعني، ان شاء الله يا جماعه خير. يعني انت احلامك في السندريلا الجزء الاول يعني مش كده يعني. يعني البنات بيبقى لهم معاملة خاصة، خصوصا لو كان الأب والأم حنينين، لو كانوا الإخوات حنينين عليهم وعاشوا في بيت كله طاقة إيجابية. لكن البنت اللي دايما طالع عينيها في بيت أبوها بتبقى خارجة في حاجة جواها مكسورة، بتبقى خارجة جواها في حاجة تعبانة. لما حتى بتروح بيت جوزها بتحس ان في حاجة مش طبيعية، وبتبقى انسانة مش طبيعية. وبعدين تيجي البنت عايزة تتفسح تقولك لما تتجوزي، عايزة تخرج تقولك لما تتجوزي، مش عارفة عايزة تعمل ايه تقولك لما تتجوزي. وتروح لما تتجوز الناحية التانية يقولها انا ما عنديش الكلام ده، ما عنديش الكلام ده. فاللي هو كل حاجه لا لا لا، فالحاجه هي ما شافتهاش في بيت ابوها، ما عملتهاش ومش عارفه تعملها في بيت جوزها، فاللي هو يعني هتعملها فين؟ خفوا على بناتكم شويه، خفوا على بناتكم شويه. البنت مخلوق ضعيف، بتستقوى بباباها، بتستقوى بجوزها، بتستقوى بالناس اللي حواليها. لو هي ما لقيتش القوه دي وما لقيتش الدعم ده، هي هتعمل ايه؟ ادعموا بناتكم ووقفوا معاهم، دلعوهم وابسطوهم. والبنت اللي بتتدلع وبتتبسط بتبقى صاحبة شخصية قوية. يعني انا اتذكر ان انا يعني اهلي ما كانوش لا بيتكوا عليا في شغل بيت ولا بيتكوا عليا في حاجه، وكانوا سايبيني وكانوا بيفسحوني وكانوا بيبسطوني وكانوا بيعملوا لي كل اللي انا عايزاه. لما رحت بيت جوزي واصبحت انا المسؤوله، كمية الحنان وكمية الحب وكمية السعادة اللي أنا شفتها بقت دي المخزون اللي خلتني أقدر أكمل. فانتوا ليه بتعملوا كده في بناتكم؟ وليه كل حاجة ربطينها لما تتجوزي؟ هو في ايه يا جماعة يعني؟ هو هي ماما لما اتجوزت بابا عمل ايه يعني؟ فاللي هو خلي في رحمة شوية. والبنت ما اتخلقتش عشان تفضل عايشة حياتها كلها بتكنس وتمسح وتطبخ علشان تبقى ست بيت. البنت اتخلقت لحاجات كتير قوي، وزيها زي الراجل يعني. ربنا خلقهم عشان كلهم يبقوا زي بعض ويتبسطوا، مش عشان هي تفضل شايلة المسؤولية في بيت أبوها وفي بيت جوزها. خفوا على بناتكم شوية ودلعوهم وبسطوهم، علشان يا عالم بعد كده اللي رايحين له ده هيعمل فيهم ايه. اوكي؟ اوعى تروح في اي حتة، انتظروني، انا بغيب اغيب اغيب وارجع تاني، بس ان شاء الله باذن الله هفضل معاكم على طول. اوكي؟ باي.